كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في نهار جديد ووصفه جديده. وصفتنا اليوم غتكون عباره على غراتان بالبطاطا والشوفلوغ والدجاج. غنحتاجو لهاد الغراتان شوفلوغ، بطاطا اللي مقطعه هكا دويرات، صدر ديال الدجاج مقطع طريفات، فروماج احمر، لاصوص بيشاميل اللي غنحتاجو ليها نص لتر الحليب، نص كاس العنبه ديال الزيت، 3 الفرماجات كليلتين، 2 معالق ديال الدقيق والملحه والبزار. اجي دابا دوزو معايا نشوفوا كيفاش غادي نطيبوا البطاطا ديالنا والشوفلوغ. غادي ناخذوا الكوكوط اللي درنا فيها شويه ديال الزيت، وغادي نديرو فيها حسب معلقه كبيره ديال الزبده وشويه الملحه، شويه ديال البزار، في الكوكوط درت شويه الزيت مع معلقه كبيره ديال الزبده، شويه الملحه وشويه البزار اللي غادي ندوبهم باش نضيف عليهم هذيك البطاطا اللي عندي. صراحه هاد الطريقه في البطاطا كتجي بنينه. اللي ما بغاش يدير هاد الطريقه يقدر يشد البطاطا ويسلقها مع شويه الملحه وجوج فصوص ديال الثومه، ولكن بهاد الطريقه كتجي بنينه في الكغاتان. صافي غادي ندوب هذيك الزبده اللي عندي، ها هي دارت ليا. غادي نزيد عليها البطاطا على حسب افراد الاسره ديالكم. تعرفوا واحد البطاطا هنا. غادي نشد البطاطا بهاد الطريقه، غادي نلبسها بديك الزيت والزبده اللي عندي بحال هكا، تتلبس ليا كامله، وغنسد عليها طيب. وتكون العافيه مهيله باش ما تلصقش لينا. كيف ما شفتوا راه ما فيها لا ما لا والو، كطيب غير بديك شويه الزيت ومعلقه الزبده كبيره. ما نجهدوش عليها البوطه باش ما تلصقش لينا. دابا غادي نديرو الشيفلور ديالنا يطيب. غادي ناخذ دابا الشوفلوغ ديالنا، غادي نديروه يتفور. اللي ما بغاش يفورو يقدر يسلقو، ولكن من الاحسن يتفور لحقاش الا تسلق كيخلي فيه كيبقى فيه الماء بزاف. ملي كتبغي ديرو في وسط الكغاتان كتبقى لك ديك الكغاتان ميه. ولا شفتوا معايا هنا غادي تشوفوا الثومه. انا كندير الثومه الا كان كيفور ولا كان كيتسلق لحقاش كيعطي واحد الريحه شويه خايبه. هاد الثومه ما كتخليش لنا ديك الريحه اللي كيعطي. صافي، وكنديروا ليه شويه الملحه هكا من الفوق باش يجينا بنين. ايوا صافي نخدو عليه ونخليوه يفور. واجيو دابا تشوفوا معايا التقطعات ديال الدجاج شنو غادي ندير ليه. غادي ناخذ مقله نديروا فيها شويه ديال الزيت هكا، غير شويه. غادي ندوز على ديك الزيت اللي عندنا دوك التقطعات ديال الدجاج اولا بيبي اللي بغيتو اللي كتفضلوا نتوما. شويه الملحه، غير شويه ملحه عينكم ميزانكم، وشويه ديال البزار. صافي هادشي اللي فيه، ونطيبوه هكا. واخا تشوفوا فيه العطريه قليله ولكن راه هكا كيجي بنين، كيجي احسن. نطيبوه هكا كيف ما كتشوفوا معايا الشيفلور ها هو كيتفور والبطاطا ها هي كطيب. نوجدوا كلشي عاد نبداو نجمعوا في الكغاتان ديالنا. غادي نخليو الدجاج ديالنا يطيب. هانتوما كيف ما كتشوفوا البطاطا ديالنا ها هي دابا كطيب. سمعوا الكوكوط بدات كتصفر، راه غتبدا تصفر غير شويه تشموا واحد الريحه ديال البطاطا زوينه طالعه منا. الا شميتوا ديك الريحه عرفوا بلي البطاطا راها طابت. حلوا الكوكوط وقلبوها، سينا الا خليتوها بزاف غادي تحرق لكم وغادي تلصق لكم كلها لتحت. البطاطا ديالنا ملي طابت فهي كتجي بحال هكا على هذا الشكل. شتو كي كتجي هادي تقدروا تاكلوها غير هكا بوحدها، راه كتجي بنينه بزاف. البطاطا والشوفلوغ والتقطعات ديال الدجاج ها هما طابوا لينا، غادي نحطوهم على جنب. دابا غادي ندوزو باش نصاوبوا لاصوص بيشاميل.
لاصوص بيشاميل كيف ما كتشوفوا كنحتاجوا فيها نص لتر ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، 3 الفرماجات متلتين، 2 معالق ديال الدقيق الفورس، ملحه البزار عفوا والملحه. غنشدو داك نص لتر الحليب غادي نزيدو عليه نص كاس الزيت و3 ديال الفرماجات هكا، و2 معالق ديال الدقيق، وشويه الملحه وشويه ديال البزار. نشدو هاد المكونات كلهم اللي ذكرت لكم وغادي نطحنوهم بهاد الميكسور. مكونات كاملين اللي طحنا غادي نشدوهم نديروهم في كاسرونه بحال هكا، وغادي استعانه ديال الفوي غادي نبقاو نحركو فيهم حتى تعقد لينا لاصوص بيشاميل اللي عندنا. الصراحه انا هاد لاصوص بيشاميل كتجيني سهله في العوض ديال الزبده وكتجي بنينه بزاف. المكونات كاملين كتجمعوهم وكطحنوهم صافي وكتخويهم ديريكتومون في الكاسرونه ولا في الكاميله ولا اللي عندكم، وملي كطيب كتستعملوا هذيك الساعه ديال الزبده. خاصك تذوب الزبده بوحدها، تزيد عليها الدقيق وكل واحد وشنو كيفضل. المهم انا هذه هي المعتمده عندي، وماشي بالشرط تطحنوها بالميكسور، تقدروا ديروا المكونات كامله تخلطوها وسط الحليب. وكيف ما كتعرفوا الفرماج كيذوب مع السخونيه ديال العافيه. غير انا كنفضل نطحنها عاد نطيبها هكا. غنشوف خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش غتجي في الاخر. لاصوص بيشاميل ديالنا ها هي وجدات كيف ما كتشوفوها هي عقادت. اجيو دابا معايا باش نجمعوا الكغاتان ديالنا. وجدت جميع المكونات دابا ما بقى ليا الا نونطي الكغاتان ديالي. خديت الكاس، خديت عفوا الكوكوط ديالي، درت فيه هذيك البطاطا خلطتها مع داك الشوفليغ. انا كتعجبني نحضرها بهذه الطريقه. شوفوا نتوما كيفاش بغيتو، تقدروا تخليو ديروا البطاطا، بقات البطاطا بقى ديال الدجاج، بقات الشوفليغ عاد تخويو عليها لاصوص بيشاميل من الفوق. انا كيعجبني نصاوبها بحال هكا، كنخلط البطاطا مع الشوفليغ وكنزيد عليها شويه ديال لاصوص بيشاميل بحال هكا وكنحركهم بحال هكا. وكناخذ المول ديالي اللي كيدخل الفران، كندير فيه شويه ديال لاصوص بيشاميل من التحت بحال هكا. غير شويه غير باش ما تلصقش. هي صراحه ما كتلصقش البطاطا، ولكن انا كيعجبني ندير لاصوص بيشاميل من التحت ومن الفوق، حيت كتغراتينا كتجي محمره من الفوق وحتى من التحت. وصافي كنخوي داك الخليط ديالنا اللي في الكوكوط كنحطوه في المول هكا. صافي كنسرحوها هكا على المول كامل بحال هكا. راه كتجي هاد الكغاتان بنينه بزاف. تقدروا كاع الا ما بغيتوش نتوما ديروا فيها الدجاج ديروها غير هكا بالبطاطا والشوفله، راه كتجي بنينه الصراحه. صافي غادي ندير ليها شويه ديال الفرماج احمر هكا من الفوق، وغادي نديرو عليها داك الدجاج. كاين اللي غادي يبغي يقسم الخليط على جوج، يدير الدجاج الوسط،
كل وكيفاش كيبغي يصاوب الكراتان ديالو. المهم انا هذه هي الطريقه ديالي باش كنصاوبها، شاركتها معكم اليوم وكنتمنى تعجبكم. وكيف ما كنقول ديما الا عجبتكم الطريقه ديالي ما تبخلوش عليا بلي لايك ولي بارطاج. صافي بحال هكا صافي. وكنزيدو ديك لاصوص بيشاميل اللي بقات لينا من الفوق، راه عقادت. داكشي علاش كنخلي انا اخر حاجه هي لاصوص بيشاميل، حتى كنوجد كلشي حيت هي دغيا كتعقد. صافي غادي نديرو عليها هاد لاصوص بيشاميل من الفوق ونديرو ليها الفرماج احمر وندخلوها من بعد للفران طيب معانا، ونشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش غادي يجي ان شاء الله. الكراتان ديالي بعد ما وجدتها غادي نخشيوها في الفران اللي شاعل من الفوق ومن التحت على درجه حراره عاليه، لان كلشي عندنا في الكراتان طايب. غادي نتسناوها غير تكراتينا وغادي نخرجوها باش تشوفوا معايا الشكل النهائي ديالها. الكراتان ديالي بعد ما خرجت من الفران فهي كتجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، كتجي محمره وواحد الريحه فيها راه ما نقولش لكم البنات، ما نشهيكمش فيها. المهم اللي جرباتها ترد عليا الخبر في لي كومونتير، وانا غادي نقطع منها دابا باش تشوفوها كيفاش جات. انا قطعت معكم واحد الطرف باش تشوفوها كيفاش كتجي. هذه راه باقا سخونه بزاف، عاد خرجتها من الفران. نتوما خليوها تتبرد عاد قطعوها، راه كتجي شاده في راسها، كتقطعوها هكا دي مورسو كيجيو شادين في راسهم. لحقاش كيف ما كتعرفوا لاصوص بيشاميل دخلت الفران كتعاود تسيح مع الفرماج احمر، غير تبرد ان شاء الله وتقطعوها راه غادي يكون عباره عن طريفات مجموعين. دابا هذه ديالي حيت باقا سخونه بزاف يلاه جبتها من الفران. نخليكم هنايا، الوصفه ديالتي هنا سالات. نضرب لكم موعد ان شاء الله مع وصفه جديده وفكره جديده او شهيوه جديده. يلا الله يعاونكم.